السلام عليكم. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفو ليكزارسيس الثاني ديال لا فورميلاسيون دان بروغرام لينيير. دونك ليكزارسيس قلنا ليطاب الاولى باش نصايبو واحد بروغرام لينيير شنو هي ليطاب الاولى هي لي فاريابل دو ديسيزيون. نعرفوهم لي فاريابل دو ديسيزيون ياك هما لي فاريابل دو ديسيزيون. دابا باش تعرف لي فاريابل دو ديسيزيون قلنا كتمشي للتمرين كتقلب على شنو كنصاوبو يعني داك الشخص اللي في التمرين ولا لونتربريز ولا اي حاجه عاطينك شنو كتصنع. هادوك هما لي فاريابل دو ديسيزيون. لو نومبر ديال داكشي اللي كتصنع هو لو فاريابل دو ديسيزيون. دونك نمشيو نقراو باش نعرفو. قالك ان تايور ا سا ديسبوزيسيون 10 متر دو كوطون. دونك عندو 10 متر ديال القطن. واحد الخياط عندو 10 متر ديال القطن وعندو 15 على 2 متر دو لين يعني ديال الصوف. عنده 15 على 2 متر ديال الصوف اي 5 متر دو سوا. عنده 5 متر ديال الحرير. قالك إلا بوزوان بور كونفيكسيوني ان كومبلي. هاد بور كونفيكسيوني ان كومبلي يعني باش يصاوب واحد الكومبلي. يعني الحاجه الاولى اللي كيصاوبها شنو هي كومبلي. دونك هذا هو الفاريابل الاول. دونك ديما باش نعرفوا لي فاريابل دو ديسيزيون كنمشيو نقلبوا على داكشي اللي كنصنعو، داكشي اللي كيتصنع. هاد الخياط كيصاوب قالك بور كونفيكسيوني ان كومبلي باش يصاوب واحد الكومبلي، باش يخيط واحد الكومبلي خاصو واحد المتر دو كوطون، خاصو واحد المتر دو لين. هادشي فاش نحتاجو في لي كونطرانت. خاصو 1 sur 4 متر دو سوا. قالك تاني بور اون روب il emploie 1 mètre de coton. دونك شنو هي الحاجه الثانيه اللي كيصاوب؟ هو لي غوب. دونك هنا غتكونوا عرفتوا لي فاريابل دو ديسيزيون. دونك كيصاوب لينا كومبلي وكيصاوب لينا غوب. لي فاريابل دو ديسيزيون هو داكشي اللي لو نومبر ديال داكشي اللي كيتصاوب، داكشي اللي كيتكونفيكسيونا. هنا قالك بور كونفيكسيون. دونك اكس الفاريابل الاول اكس شنو غنسموه؟ لو نومبر de complets, le nombre de complets à produire ou à fabriquer ou à confectionner, ou y هو le nombre de robes, à confectionner. هادو هما لي فاريابل دو ديسيزيون. وما تنساش لي x كبر من او يساوي 0 و y كبر من او يساوي 0 ديما بوزيتيف. دونك هنا تنكونو سالينا لي فاريابل دو ديسيزيون. غندوزو دوزيام ايطاب. دونك ليطاب الثانيه فهنا ليطاب الثانيه هما لي كونطرانت. دونك لي كونطرانت باش نحددهم شنو قلنا، شنو هما اصلا لي كونطرانت؟ هما لي غوسورس، هما داكشي اللي كيستعمل الخياط، داكشي اللي كيستعمل الخياط باش يصاوب لينا لي كومبلي و لي غوب. غنمشي نقلب على شنو كيستعمل وغنعرف لي كونطرانت ديالو. قالك ان تايور ا سا ديسبوزيسيون 10 متر دو كوطون. دونك شنو كيستعمل القطن. دونك لو بروميير كونطرانت هي كوطون، هو القطن. قلنا القطن شنو غنعرفو؟ ثاني حاجه ملي كنعرفو لا غوسورس كنعرفو لا ديسپونيبيليتي، شحال عندو ديال القطن، شحال لا ديسپونيبيليتي ديالو من القطن. غتمشي تقرا غتلقاها. دونك هنا ديسپونيبيليتي. شوف مزيان قالك ان تايور ا سا ديسبوزيسيون يعني في الحوزه ديالو 10 متر ديال القطن. يعني شحال عندو من القطن؟ 10 متر. دونك لا ديسبوزيسيون لا ديسپونيبيليتي هي 10 متر. 10 متر. مني كتلقى لا ديسپونيبيليتي قلنا شنو كتمشي تقلب على هاد لو نومبر دو كومبلي يعني هاد اكس و ايغريك. كتمشي تقلب على شحال كيستعمل يعني باش يصاوب انيتي وحده من الكومبلي، يعني باش يصاوب كومبلي واحد شحال كيستعمل من لو كوطون، وباش يصاوب انيتي وحده من ايغريك شحال كيستعمل من الكوطون. غنمشيو نقراو وغنلقاو هادشي. قالك بور كونفيكسيوني ان كومبلي دان متر de coton pour confectionner un complet d'un mètre de coton. يعني كيستعمل متر من لو كوطون باش يصاوب كومبلي كيستعمل متر من الكوطون. دونك ان كومبلي
نيسيسيت ولا ا بوزوان دو 1 متر من هاد 10 متر ديال القطن. زيد دابا عرفنا الكومبلي، نمشيو للغوب. زيد قالك ان كومبلي دان متر دو كوطون دان متر دو لان دون ان سير متر. باقيين غير في الكومبلي، غنمشيو للغوب. بوغ اون غوب il emploie 1 متر دو كوطون، حتى هو كيستعمل غير متر باش يصاوب غوب. اون غوب كيستعمل لينا 1 متر دو كوطون ولا ا بوزوان دان متر دو كوطون، خاصو متر من الكوطون. صافي هنايا كتمشي تصاوب الكونتران ديالك، يعني هو باش يصاوب كومبلي واحد خاصو متر، دونك باش يصاوب اكس كومبلي شحال خاصو من متر؟ خاصو اكس متر. دونك هي اكس بليس غوب وحده كتعطيك 1 متر، دونك ايغريك راه تعطيك ايغريك في واحد هي ايغريك. هادشي كامل مخصوش لا ديسپونيبيليتي ديالو هي 10، يعني مخصوش يفوت 10، يعني اصغر من او يساوي 10. هذه هي الكونترانت الاولى. دابا غنمشيو نصاوبو غنمشيو نصاوبو الكونترانت الثانيه. دونك نمشيو نقلبو على شنو الحاجه الغوسورس الاخرى اللي كيستعمل اوتر غوسورس كيتيليز. دونك عندنا قلنا الكوطون دوزناه سالينا معاه 15 على 2 متر دو لان، دونك ا سا ديسبوزيسيون 15 على 2 متر دو لان ديال الصوف. دونك يستعمل الصوف. دونك نمشي نشوف هاد الكونترانت لان حتى هي، نحدد ليها الديسپونيبيليتي ديالها. شحال ديسپونيبيليتي؟ 15 على 2، 15 على 2 متر. ها 15 على 2 متر. دابا غتمشي تشوف ليا ان كومبلي شحال خاصو من لين و ان غوب شحال خاصها من لين. دونك ان كومبلي شحال خاصو من لين؟ خاصو نمشي نقرا باش نعرف هادشي. قالك بوغ كونفيكسيوني ان كومبلي دان متر دو كوطون دان متر دو لان، دونك خاصو متر ديال لان. دونك واحد ان متر، خاصني ان متر. وباش نصاوب ان غوب شحال خاصني من متر ديال لين؟ غنمشيو للغوب تاعي. هاي بوغ ان غوب اي لومبلوا كيستعمل ان متر دو كوطون. هادي دوزناها. حنا دابا ماشي في الكوطون، حنا في اللين. اي ان سير دو متر دو لين، دونك ان سير دو كتعطيني ان سير دو متر. اي فاش باش تصايب الكونترانت كضرب اكس في هاد العدد و ايغريك في هاد العدد وكدير الجمع ديالهم. دونك اكس في واحد هي اكس زائد اكس في واحد على 2 هي زائد ايغريك في واحد على 2 هي واحد على 2 ايغريك. هادشي كامل مخصوش يفوت لك لا ديسپونيبيليتي هي 15 على 2. كنظن بلي مفهومه. دونك هادي هي الكونترانت الثانيه. مازال عندنا كونترانت اخرى اللي هي نمشيو نقراو باش نعرفوا هاد الكونترانت. يعني ها هو كيستعمل الكوطون دوزنا الكوطون، كيستعمل لين دوزنا اللين، وقال لك كيستعمل سوا. دونك دو سوا 5 متر دو سوا كيستعمل سوا. دونك لا كونترانت ديالنا الثالثه هي سوا. لا ديسپونيبيليتي هاي 5 متر، 5 متر دو سوا ا سا ديسبوزيسيون في الحوزه ديالو 5 متر دو سوا. دونك 5 متر. كنجي الفاريابل الاول، لا فاريابل دو ديسيزيون الاول اللي هو الكومبلي. دونك ان كومبلي ديما كنمشي نقلب على ان كومبلي نيسيسيت شحال كيحتاج ا بوزوان ديال شحال كيحتاج ديال لا ريسورس اللي عندي اللي هو سوا. ان كومبلي دان متر دو كوطون كيحتاج متر دو كوطون، متر دو لين كيحتاج متر دو لين دازج 1 سير 4 متر دو سوا. دونك كيحتاج 1 سير 4. هاي دونك 1 سير 4 كيحتاج 1 سير 4 متر. و ان غوب شحال كتحتاج؟ ا بوزوان ديال شحال؟ ان غوب هاي بوغ ان غوب il emploie 1 متر دو كوطون 1 سير 2 متر دو لين اي 1 متر دو سوا. 1 متر دو سوا هاي 1 متر. ايوا كتجي هنا الكونترانت راه ساهله. كدير هداك كتعطيك 1 سير 4. دونك 1 سير 4 كتضربها في اكس، وهنايا الغوب راه سميناه هي ايغريك، دونك زائد واحد في ايغريك هي ايغريك. هادشي كامل صغير من او يساوي لا ديسپونيبيليتي 5 متر. هادي هي لا كونترانت الثانيه. دابا وصلنا للكونترانت هادي هي الكونترانت الثالثه دوزناها. دابا واش نشوفو واش باقي عندنا شي كونترانت. دونك قالك ا سا ديسبوزيسيون 10 متر دو كوطون، دوزنا الكوطون. 15 على 2 متر دو لين دوزنا اللين اي 5 متر دو سوا. دونك هادو هما لي غوسورس اللي استعمل.
باش كيصاوب غوب ولا كومبلي. هادو هما لي ريسورس اللي كيستعمل. دابا فاش مسالينا ليطاب الثانيه غندوزو ليطاب الثالثه اللي هي لا فونكسيون اوبجيكتيف. لا فونكسيون اوبجيكتيف دونك لا فونكسيون اوبجيكتيف اش قلنا كنمشيو للبروفي عندنا ماكسيميزاسيون اي بور ماكسيميزي سون ريفوني. دونك غنمشيو للبروفي. قال لك si un complet coûte 160. Donc un complet شحال كيعطينا 160 كيسوا 160 اورو. و ان غوب شحال كتعطينا؟ قرا هاهي un complet coûte 160 et une robe coûte 100. donc une robe كتعطينا 100. مزيان. دابا الا بغيتي الفونكسيون اوبجيكتيف شنو سميتها؟ لا فونكسيون سميتها زد. دونك زد شحال كتساوي؟ عندك واحد كيعطيك 160 دونك اكس شحال غتعطيك؟ غتعطيك اكس في 160. دونك ديما لا فونكسيون اوبجيكتيف كتشد اكس تضربها هنا في هاد العدد ديال انيتي وحده و اي كتضربها في هاد العدد. دونك هي 160 في ايكغيك هي في اكس هي 160 اكس زائد 100 في ايكغيك زائد 100 في ايكغيك. باينه. عاودو نشرحوها. ان كومبلي واحد كيعطيك 160 دونك اكس كومبلي شحال غتعطيك اكس في 160. ان غوب كتعطيك 100 دونك ايكغيك غوب شحال غتعطيك ايكغيك في 100. هادي هي لا فونكسيون اوبجيكتيف. من بعد ما كتصايب لا فونكسيون اوبجيكتيف كتجي اخر مرحله واسهل مرحله هي داك لو بروبليم ماتيماتيك اسوسيي. يعني كتكتب داك البروغرام ديالك. دونك عندنا ماكسيميزاسيون قلنا باش عرفناها. قال لك بور ماكسيميزي سون ريفوني دونك ماكس زد كتساوي هاهي 160 اكس بليس 100 ايكغيك سو كونترانت. دونك لي كونترانت ديالي راه عندي غنمشي نرجع لدوك لي كونترانت لي صايبت قبيله كاملين ثلاثه. عندنا ثلاثه ديال لي كونترانت الاولى هو ديال لين عندك اكس بليس 1 سيغ دو ايكغيك صغار من او يساوي 15 على 2. دونك اكس بليس 1 سيغ دو ايكغيك صغار من او يساوي 15 سيغ 2. دونك راه نقلت هادوك لي كونترانت كاملين. دونك لي كنا حسبنا ثلاثه. دونك اكس الكونترانت الاول اكس بليس ايكغيك صغار من او يساوي 10 اكس بليس 1 سيغ دو ايكغيك صغار من او يساوي 15 على 2 1 على 4 اكس بليس ايكغيك صغار من او يساوي 5. وما تنساش ديما اكس و ايكغيك بوزيتيف. دونك اكس كبر من او يساوي 0 ايكغيك كبر من او يساوي 0. هذا هو البروغرام ديالنا فورميليناه. دونك هذه هي لا فورميلاسيون ديال بروغرام لينيير. هذه هي الطريقه باش كنديروا لا فورميلاسيون ديال بروغرام لينيير.